بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، ان شاء الله راكم بخير. اليوم جاتني هذه الفورد اللي فيها محرك 1.4 اتش دي راكم تشوفوا فيه. كنهار بدلت حزام التوزيع، واليوم راه جاني على التسريب تاع الماء تاع تبريد المحرك الجلاسيول، والتسريب ما كانش يخرج منا على لابيب، نشوف فيه يخرج منا من تحت من هذه البلاصه هنايا. هو على حسب التشخيص بان لي بلي لي جوان اللي يحكموا بورت كارتوش هما اللي تلفوا. دركا نشوفوا مع بعضات. راه ناحيه البورت كارتوش كما راك تشوف فيه هنا، هذا هو البورت كارتوش، وهذه هنا تجي على البلوك هكذا هي. شوفوا واش لاحظت، وانا قلت له جيب لي جوان وراه جابهم. شوفوا خاوتي واش لاحظت هنايا. شوفوا هذا جوان كيفاش راهو عادي يعقب الماء لهنايا، من هنا يعقب. دركا نوريكم جديد كيفاش مداير، موش مداير هكذا. خوتي هذه السياره راهي 2012، ومن 2012 كي سقسيته قلت له بدلت لها الماء تاع الكلاسيول ولا، قال لي ما بدلتش، عمره ولا بدلو، وهذا راهو خطا. والماء هذا راهو بعد عامين واش يعود هو ضد، يخدم ضد الشيء اللي لازم يخدمه. نورمالمون يبرد المحرك ويحمي المحرك ويحمي الرادياتور. بصح كي يفوت الوقت تاعو بعد عامين المواد تاعو يموتوا، يعود هو ضد، هو يعود يحفر. على هذا ديما يا خير في الفيديوهات تاعي نقول لكم الماء تاعكم الكلاسيول بدلوه بعد عامين، وكنت سيبوا ديروا جيدوز حاجه تلقاوه كي الزيت هكذا مزيت، ما ديروش هاك تاع 60 70 الف. خوتي شوفوا ما بين هذا كيفاش راهو طار منه الطرف لهنايا. وشوفوا ما بين هذا جديد كيفاش مداير. دركا نبدلوه وبربي ان شاء الله المشكل ينتهي. خوتي الشيء اللي ننصحكم به هو ما تزهدوش باش تبدلوا الماء تاع السيارات تاعكم، وهذا باش تجلبوا مصاريف نقولوا بوريا بلاش هكذاك. خوتي في الاخير ان شاء الله راكم استفدتوا من هذا الفيديو. نقول لكم ما تنساوش تابوني في لاشين حميد ميكانيك باش يجيكم الكل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، في فيديو اخرى ان شاء الله.